فكرة ال runner اول شيء سميته Motion. Motion لونه ابيض glossy white تيوحي شوي ال peace والسلام. ال energy هي symbolized بال strips، metal strips يلي محطوطين، هن بيعطوك شوي quantity of energy او ال energy اللي عم تطلع من هال body. حسيت انه بيعطيك شوي مثل ما قال انتوني روبنز، emotion is created by motion. So بيلبق كثير شو كيف عم فكر وكيف عم بيطلعوا ال emotions من هال body ومن هال pre اللي اعطيني. Peace, love, run.